الله تعالى وبركاته. اسحق أعداءك دون رحمة أو تردد. تعلم من قضى منذ فجر التاريخ أن عليهم سحق أعدائهم أو من يخشونه من الأعداء دون رحمة أو تردد. منهم من تعلم هذا الدرس بالتجارب المريرة. الجمرة التي تظل متقدة مهما كانت خافتة سوف تشعل نارا في النهاية. والخسائر التي تأتيك من الضربات التي ترحم عدوك أكبر بكثير من الخسائر التي تسببت لها به، وإن لم تنهي عليه سيتعافى ويعود للانتقام منك. اسحق أعداءك ليس ماديا فحسب بل معنويا أيضا. هذه هي أهم قاعدة تعلمها الدكتاتور السوفيتي وزعيم الاتحاد السوفيتي جوزيف ستالين. من المعروف أن الطفولة القاسية يا إما أنها كتنجب رجل عظيم مفكر أو أنها كتنجب مجرم سفاح. ستالين ما خرج لا رجل عظيم مفكر ولا مجرم سفاح. الطفولة القاسية اللي عاش فيها جعلت منه وحشا لم يرحم حتى أقرباءه، أبو الشعب الذي أكل أبناءه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أنس مرون فيديو جديد. رجاء دعمونا بالاشتراك وتفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديد هنا، ولايك إذا أعجبكم المحتوى بالطبع. بدأ على بركة الله. اسمه الحقيقي جوزيف فيزاريونوفيتش. ولد سنة 1878 لكنه أطلق على نفسه ستالين، وهو الرجل الفولاذي. هو من مواليد جورجيا وليس روسيا. أب ستالين كان صانع أحذية، كان رجل مشهور نسبيا لكنه أصبح مدمن بعد الإفلاس ديالو، وأصبح عنيفا مع الزوجة ديالو ومع ستالين نفسه، مما دفع الأم إلى الهروب مع ابنها ستالين والعيش وحديهما. كانت كل أمنيات أم ستالين أن يخرج الابن ديالها رجل دين، هذا كل ما كانت كتمناه. طبيعة الحال أول مدرسة التحق بها جوزيف ستالين هي مدرسة دينية. كان كيجد في الطفولة ديالو الفن والأدب والكتابة، لكن في الشباب ديالو أصبح على النقيض تام من الطفولة ديالو، فأصبح أكثر عنفا وأكثر غضبا وأكثر تمردا. بدات أفكار الثورة كتراود ذهن ستالين، فبدا كيقرا كتب ديال كارل ماركس رأس المال. بدا ستالين كيتشبث بالأفكار الاشتراكية وتخلى على المدرسة الدينية ديالو بعد ما أصبح ملحدا. من هنا بدأت تحركات ستالين، فبدأ في تنظيم تحركات وإضرابات عمالية. بقى جوزيف ستالين كيطير حتى جاب فراسو. في سنة 1902 ألقي القبض عليه ونفي إلى سيبيريا. استطاع الهروب من سيبيريا بالقطار والالتحاق إلى البلاشفة بقيادة فلاديمير لينين. في سنة 1906 التحق بقائده ومثله الأعلى فلاديمير لينين. استمر جوزيف ستالين في العمل ديالو. اللي شنو هذا العمل هذا؟ سرقة آلات الكتابة والطباعة وسرقة البنوك أيضا. هاد السرقة كاملة كتسمى بمصادرة الأموال. شيوعيين مساخير كيسرقوا الحاجة وكيسموها مصادرة الأموال. جوزيف ستالين ألقي القبض عليه مرارا وتكرارا، لكن العمل ديالو مبقاش هو السرقة ديال آلات الطباعة والكتابة، بل أصبح المسؤول الأول عن صحيفة برافدا اللي هي اللسان الحزب الشيوعي. وفي سنة 1917 سقوط النظام القيصري. من هنا بدأت شخصية ستالين بالظهور، لكن ليس بالشكل الملفت. كان في الحزب الشيوعي شخصيات مهمة ولا يمكن لستالين أن يقارن بهم. أولا فلاديمير لينين قائد الثورة الشيوعية، عنده شخصية ساحرة، مخاطب مفوه وشخصية مشهورة ومؤثرة. ثانيا ليون تروتسكي، قائد عسكري شهير في الجيش الأحمر، بمعنى الجيش الشيوعي اللي ضم الفلاحين والعمال والبيطاليين. تروتسكي محبوب عند الجماهير وله القدرة الخطابية مثل فلاديمير لينين. بكل بساطة تروتسكي كان هو نائب لينين والرجل الثاني في الحزب، وأيضا كان مفكر وسياسي. طبيعة الحال كان هناك رجال أكثر شهرة من ستالين لكن أقل شهرة من ليون تروتسكي وفلاديمير لينين. من هنا بدأ حقد ستالين تجاه تروتسكي، الأكثر نجاحا والأكثر شهرة والأكثر قدرة على الخطابة. ملحوظة هامة، شخصية ستالين شخصية هادئة بالدارجة المغربية، العافية كتحت التبن، لكنه كان كيوجد هذا الصراع ديالو مع تروتسكي. الصراع ما كانش كيوجد له تروتسكي نهائيا، لأن ستالين بكل بساطة ما عندوش أصلا حتى القدرة الخطابية أمام الشعب.
وأيضا أقل كفاءة والأقل قدرة. هذا هو الخطأ الكبير اللي وقع فيه تروتسكي. حنا غنشوفوا هذا الشخص اللي حقروا اللي هو ستالين شنو غيدير له في النهاية. في سنة 1922 ترقى جوزيف ستالين وأصبح السكرتير للحزب الشيوعي بالدارجة المغربية، اللي دخل كيعرفها واللي خرج كيعرفها. بعد وفاة فلاديمير لينين صعد ستالين لقيادة الحزب مع عضوين آخرين. من هنا بدأت بداية الوحش. أولا لابد من التخلص من أقوى شخص وهو تروتسكي. بدأ في تشويه السمعة ديالو، مما أدى إلى تنحيته من قيادة الجيش الأحمر. بمعنى أزال ستالين القوة بشكل كلي من يد تروتسكي الخصم العنيد. بقى تروتسكي فقط عضو في الحزب، لكن شخصية ستالين الشخصية الحقيرة للغاية والغدارة بدأ في مطالبة بتنحية تروتسكي، حتى أجبره الحزب على التنحية ونفي خارج البلاد. لم يسلم تروتسكي من بطش ستالين، فعلى مدار 12 سنة طارده ستالين بالقتل المأجورين حتى نجح بقتله في الأخير. ستالين قتل كل شخص كان كيهدد المصالح ديالو. ستالين قتل كل ضباط الجيش السوفيتي. خوف من ماذا؟ خوف من الانقلاب عليه. وهذا ما جعل الجيش السوفيتي ضعيف للغاية وعنده قيادة غير مؤهلة، وهذا ما استغله هتلر جيدا وما نجحش في نهاية الأمر. قتل كل المفكرين المناهضين للأفكار ديالو، قتل كل الكتاب والسياسيين البولنديين، قتل جميع الضباط تقريبا البولنديين. ستالين كان كيقتل بالكم، يعني كيوضع واحد اللائحة فيها 1000 أو 2000 شخص، هادو النص غيتقتل والنص غيتهجر لسيبيريا والنص غيتهجر إلى العمل بالسخرة. وكان تحت اللائحة كيكتب زائد 600، يعني زائد 700، يعني زيدوا 600 وحده الاخرين من عندكم او زيدوا 700 وحده الاخرين من عندكم. ستالين كانت الهوايه ديالو هي القتل، ما كانش عنده مبادئ لا للشرف ولا الاخلاق ولا الامتنان. بعض اشهر مواقف ستالين: ذات يوم اخبر احد حراس ستالين بان احد العرافين كيوجد خلف الباب وانه يمكن يساعدنا في الحرب ديالنا مع الالمان. فقال له ستالين قتلوه، كون كان كيعرف المستقبل كاع ما يجي لعندنا. في احداث الحرب العالميه الثانيه استسلم المارشال الالماني للجيش الاحمر فريدريك باولوس، بينما ابن ستالين ياكوف استسلم للالمان. كان الالمان يريدون مبادله فريدريك باولوس بابن ستالين، فرد ستالين. الالمان اعتقلوا مئات الالاف من الجنود الجيش السوفيتي. الجيش الاحمر كله ابنائي، ولا يمكنني تفضيل ابن عن ابن آخر، كما أنه لا يمكنني مبادلة فيلد مارشال بضابط صغير. بقى ابن ستالين ياكوف في المعتقلات الألمانية حتى مات بعد ما حاول أنه يهرب من المعتقلات. الابن الآخر لستالين كان طيار، فأراد الانتحار نتيجة الضغط النفسي الرهيب عليه، ففشل في إطلاق النار على نفسه. فقال له ستالين حتى هذه فشلتي فيها. ملحوظة مهمة أن ستالين ما مشاش للجنازة ديال الأم ديالو وما مشاش للجنازة ديال الزوجة الثانية ديالو، فقط مشى للجنازة ديال الزوجة الأولى ديالو. ستالين شخصية لن ينساها التاريخ، كمجرم، كسفاح، كإرهابي، كمجوع للأوكرانيين، كمضطهد للأمة السوفيتية. ستالين هو رمز لكل شيء قذر. بالمناسبة الابنة الصغيرة لستالين وصفته ب3 كلمات: لقد كان أبي بسيطا للغاية ووقحا للغاية وقاسيا للغاية. إلى هنا كنتهي هذا الفيديو. رجاء دعمونا بالاشتراك وتفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا. دمتم بأمان الله وحفظه. شكرا لكم.